Salam alaikum. Donc دائما مع l'univers plus troisième année collège l'ordre et opération. فهاد المره ما غاديش ندير دي زيكزارسيس من المانيوال ديالكم، غنديرهم من هاد اللي كنت هزيت منه لي دوفوار ديال الاولين. اذا اكزارسيس اي كوريجي. اذا هذا فيه كاين اللي فيه المات الفيزيك والسيونس، ولكن هذا فيه فقط غير المات بوحده. فيه دي زيكزارسيس بور لي كوريكسيون ديالهم غينفعكم بزاف. غناخد منه 3 زيكزارسيس وغادي نناقشوهم هنايا. اذا غناخدو لا باج 32. كاين ليكزارسيس 2. ليكزارسيس 2 اذا كومباري لي نومبر سويفون. نبداو بلا كومباريزون ديال لي بروميي نومبر. الله يرضي عليكم، في لا كومباريزون كاينين بزاف ديال لي تكنيك، ولكن كل حاجه كنحطو فيها خصنا نعرفو شنو غنستعملو. هادشي اللي غنشوفو دابا. اذا مثلا لا بروميير ديال لينا كومباري première nombre, on a racine carrée de 2, donc, racine carrée de 56 sur 2, et racine carrée 7, racine carrée de 3 sur racine carrée de 7. هنا كيف لا كوريكسيون تما راه كتلقاو بزاف ديال لي ميثود. دو ميثود، كاين اللي غيحيد الراسين كاري، كاين اللي غيدير لا سامبليفيكاسيون. لا سامبليفيكاسيون لهاد 56 ويحيد الراسين كاري 7 من 7 من لو دينوميناتور، ومن بعد يدير لا كومباريزون. وكاين اللي بزاف كيمشيو لهاد ليدي انه كيبان ليه كاين الراسين كاري كيدير لو نومبر او كاري. اذا قلنا هادي ا وهادي بي، وقرينا في لا ليسون بلي الا بغيت ندير نحسبهم au carré, on a a au carré égale racine de 56 sur 2, le tout au carré. Racine de 56 au carré est 56 sur 4. Ou 56 sur 4, il a la simplification. Et là, on a la jauge, quand on a 28 sur 4, sur 2, pardon. Nous avons la simplification 28 sur 2. إذا كتعطينا 14 sur 1 اللي هي 14. إذا أ أو كاري عطانا 14. نمشيو نحسبو بي أو كاري. بي أو كاري est égal à 7 racine carrée de 3 sur racine carrée de 7 le tout au carré est égal, donc 7 au carré هي 49. كلشي كنديروه au carré. Racine 3 au carré هي 3. Racine de 7 au carré هي 7. هادو مشى الغاسين مع او كاري 7 ما عندهاش الغاسين كاري عطاتنا 49. دونك 49 ما غاديش نحسب انا باش نختار 49 هي 7 فوا 7 فوا 3. اذا غير فككت لا ديكومبوزيسيون ديال لو نومبر كندير 7 7 كتعطيني 21. هذا عطانا 21 وهذا عطانا 14. شكون اللي كبير؟ اذا 21 سوبيريور ا 14. دونك B au carré est supérieur à A au carré. Alors, نرجعو لهاديك اللي طلبوا لينا. إذا حيت B au carré هو اللي كبير يعني B كبير من A. B est supérieur à A. حيت هادو دي نومبر بوزيتيف كيما كنقولهم نص عليهم. إذا كانوا دي نومبر بوزيتيف أما إلا كانوا نيجاتيف راه حاجة أخرى هاديك، وإن شاء الله نتمنى نشوفوها في هاد ليكزارسيس. غنمشي لا دوزيام إكسبريسيون هي اللي دويت عليها دابا. هو أن عندنا A égale moins 5 racine carrée de 2 و عندنا B égale moins 4 racine carrée de 3. هنا عاوتاني ميمكنش لينا نديرو لا كومباريزون ديريكتومون حيت ما عرفناش شكون اللي كبير. والمشكلة أن هنا عندهم جوج هما كاينين دو ميثود تا هو نقدروا نديرو او كاري وفي الاخر خصك تقلب بحال اللي عندكم تما في المانيوال في الكتاب تما، ونقدروا نديرو بحال الا ما كاينش 5 racine de 2 مع 4 racine de 2. اون كندير غير بلا موان racine de 2 au carré est égal à 25 fois 2 حيت 5 au carré كتعطيني 25 racine de 2 au carré هي 2 égal à 50. et 4 ما درتش ا حيت ا راه فيه موان. et
4 racine carrée de 3, le tout au carré. 4 au carré, il y a 16. Racine carrée de 3 au carré, il y a 3. 16 fois 3, il y a 48. Je vous l'écris. 50, 48. Donc, pardon. Il donne 52. Radi au carré, donc 5 racine de 2, 4 racine carrée de 3. حيت اللي او كاري ديالو كبير كيبقى كبير. ولكن شنو اللي زايد هنا؟ ان هنا ماشي لا كومباريزون ديال 5 اللي بغينا موان. هنا ساهل ملي كنوصل هنا اش كندير باش نحصل باش هادي تولي عندها موان غنضربو في موان زان. اذا كتولي عندي الوغ شوف واش كيوقع ملي غنضرب في موان زان راسي تاع نومبر نيجاتيف. وإلا ضربنا في موان زان لوغدر ما كيبقاش كيتبدل كتعطيني موان 5 راسين دو 2. إذا هنا فين كاين البياج اللي كنوقعو فيه كنمشيو نديرو هذا او كاري حيت شتو واخا دير هاد موان غتعطيك هاد النتائج وكتقول بلي هادي كبر من هادي وكتوقع في خطأ. يعني حيد موان تدير لا كومباريزون ودخل لو سين موان. غنمشي ليكسبريسيون 3. إذا هنا كاينين هنا باش زوين هاد الكشوفه كاينين دي ديفيرون اكسبريسيون. يعني كتستعمل بزاف ديال لي تكنيك. يعني لي تكنيك اللي استعملنا في الاول ماشي هو اللي استعملنا دابا واللي غنستعملوه في لو تخوازيام عاوتاني ماشي هو اللي استعملنا في هادو. اذا تخوازيامون عندنا a égale moins 2 racine carrée de 5 moins 7 وعندنا b égale racine carrée de 20 moins 5. هنا كاين اللي غنمشي يدير او كاري. او كاري هنايا ما غينفعناش حيت علاش كنديرو او كاري باش نتخلصو من الغاسين. وهنا الا درنا او كاري غيوليو عندنا دي زيدونتيتي روماركابل وفي الاخر غيبقى لك الغاسين كاري وغادي تحصل في الجواب وغادي تجربوها راه غتلقاوها ما مسلكاش. اذا شنو غادي ندير؟ اول حاجه راه لي بروبريتي اللي قرينا في لي غاسين كاري ما خصناش نحيدوهم. كتبان لي هاد الغاسين كاري دو 20 نقدر ندير لها لا سامبليفيكاسيون. علاش؟ حيت الا جيت درت لا ديفيرونس ندير ديك لا ميثود ديال نقص واحد من الاخر واللي كيعطيني النتيجه موجبه يعني الكبير كبر من الاول كبر من الثاني. ولكن واخا ندير هنا لا ديفيرونس ما يعطيني حتى حاجه حيت هنا غاسين دو 5 هنا غاسين دو 20. اش اول حاجه كنشوفها هي هاد 20 هادي مازال ما غندير لا كومباريزون ولا حتى حاجه. قلنا بي ايكال غاسين دو 20 موان 5 و 20 هي غاسين دو 4 فوا غاسين دو 5 ياك موان 5. Racine de 4 هي 2 ماشي racine de 2 moins 5. مزيان انا بسطت غير بسطتها. دابا عندي racine de 5 racine de 5 اذا نقدر ندير دابا لا ديفيرونس حيت الغاسين نفس الغاسين نقدر نجمعهم. اشنو غادي ندير؟ a moins b est égal شكون هو a كندير لي بارونتيز عندي بزاف ديال لي نومبر واخا في الاول ماشي مشكل ولكن في الثانيه ملي غنديرو بي ما باقيش غندير هادي غندير هادي 2 racine carrée de 5 moins 5 est égal. نحسب الا كان لو ريزلتا بوزيتيف يعني هذا كبر من هذا كان لو ريزلتا نيجاتيف يعني هذا صغر من هذا. دونك غندير موان 2 racine de 5 moins 7 moins 2 racine carrée de 5 بلس حيت كاين موان افون كيتشونج لي سين بلس 5. ودائما باش تفكروا الا كان اللي جاب بوزيتيف واش هذا كبر غير باعداد بسيطه ديروا غير عدد من عندكم 7 موان فوق اش كتعطينا 4 سوبيريور ا 0 وحنا كنعرفوا بلي 7 كبر من خويا الاول كيكون كبر من الثاني حيت الا خرجت لك النتيجه موجبه غير باش تفكر ملي كتخرج لك النتيجه موجبه شكون اللي كبير حيت كاين اللي كيتلف ما كيعرفش شنو غادي يدير. دونك الا كتشوفوا معايا هنايا موان 2 كاين اللي كيشطب على هادو لا جوج هما عندهم موان خسرتي 2 دراهم وخسرتي 2 دراهم يعني خسرتي 4 دراهم. موان 4 racine de 5 موان 7 بلس 5 خسرتي 7 وربحتي 5 يعني مشات لك 2. وهذا راه باين ان نومبر نيجاتيف وحيدت منه ان نومبر نيجاتيف راه كيبقى ان نومبر نيجاتيف. خسرتي هنا وخسرتي هنا يعني لو ريزولتا اي نيجاتيف بلا ما نمشي نحسب نحط لو ريزولتا. وملي لو ريزولتا نيجاتيف الوغ يعني شنو شكون اللي كبير؟ الثاني هو اللي كبير دونك ا انفيريور ا بي.
كون كان مثلا خرج لنا سوبيريور 0 كون كان هنا بليس بليس غنقولوا بلي ا اكبر من بي. غنمشي لا كاتريام اكسبريسيون كل وحده وكيفاش دايره. اذا كاتريام اكسبريسيون عندي ا ايكال راسين دو 2 بلس راسين دو 3 وعندي بي ايكال راسين كاري شد كلشي 5 بلس 2 راسين دو 6. هنا واش غنديرو عاوتاني لا ديفيرونس؟ ما مسلكناش لا ديفيرونس حيت هنا راسين مع راسين. هنا غادي تنفعني الا درت او كاري، الا درت ا او كاري و بي او كاري حيت هما دينهم بوزيتيف. حيت بعدا هنا باش غينفعني او كاري غيحيد لي هاد الراسين الكبير ما غيبقاش عندي. اذا شنو غادي ندير؟ هنا وراه ملي كنقولو كنديرو راه ماشي كطيح ليك في البال. راه تقدر مثلا تمشي تبغي دير لا ديفيرونس وتلقاه مخرجكش كترشح. علاش كنديرو الوسخ؟ علاش ديك ورقات الوسخ اللي كنقولو داك البغويه كتخدم كيتولف الخدمه. تالي ميطود خرجت لي هادي ما خرجتش لي هادي مره اخرى ما غاديش تزقلها وكتبقى غادي بحال لونطريمون ديال الكره. هذاك اللي كيتريني هو اللي كيلعب مزيان. اذا نمشيو ونرجعو ليكزارسيس ديالنا. دونك اون ا او كاري ايكال راسين دو 2 بلس راسين كاري دو 3 لو تو او كاري. اتونسيون راه هادي من اكبر الخطا اللي كيدارو. علاش خليت لي سباس هنا؟ حيت كاين دابا اللي كيسحابو هادي كل وحده او كاري. هادي راه ايدونتيتي اون ماركا. راه بليس اللي عندك هنا هي ا او كاري بلس 2 فوا ا فوا بي بلس 2 راسين دو 2 فوا راسين دو 3 هي راسين دو 6 عاد كنديرو بلس بي او كاري. اذا كتعطيني 2 بلس 2 راسين كاري دو 6 بلس 3. خصني نضبط هنا لي نومبراسيون. كاين اللي كيجي يجمع 2 مع 2 كتعطيك لا هذا ما غيتجمعش حيت لاصق فيه هذا كاين الضرب. اذا غنجمع 2 في 3 كتعطيني 5 بلس 2 راسين كاري دو 6. هنا كنحبس حيت كاين الضرب كيسبق. الا بغيتي تجمع هذه ما تبقاش هكا خصك تمشي تحسب على راسين دو 6 وتضربو في جوج تعطيك لو ريزولطا عاد دير بلس 5. دابا غندير بي او كاري. بي او كاري est égal à racine carrée de 5 plus 2 racine de 6 le tout au carré. كيمشي او كاري مع هاد الراسين اش كتبقى لنا 5 plus 2 racine de 6. إذا شنو qu'est-ce qu'on remarque que a au carré et b au carré sont égaux. Donc حيت عطاونا le même résultat. Donc a au carré égale à b au carré. Alors a égale à b. حيت إلا كان au carré متساوي يعني حتى a غيكون متساوي مع b. غير نمشي ليكزارسيس لا كيسيون 5a. Donc a égale à 1 sur 2 racine carrée de 5 ou b égale à 1 sur 3 racine carrée de 2. إذا هنا بلا ما نضيعو فيها الوقت لأن هذا نون بوزيتيف وهذا بوزيتيف يعني غنديروهم أو كاري. غنديروهم أو كاري اللي عطانا الكبير هو اللي غيبقى كبير. إذا هذه غتعطيكم 1 sur 5 فوا 4 هي 20 غتعطيكم هذه 1 sur 9 فوا 2 هي 18. تشوفوا شكون اللي كبير فيهم واللي كبير فيهم هو اللي غيبقى كبير. إذا غنمشي ليكزارسيس 3. ليكزارسيس 3 حتى هو تري امبورطون. إذا نبدا بلا كيسيون الأولى قال لي كومباري. إذا ليكزارسيس 3 قال لي كومباري لي نومبر 3 racine carrée de 5. دابا صافي هادشي ولفناه وعرفناه دابا مبقيناش نحلو فيه. 4 racine carrée de 3 لأن جاية واحد لا كيسيون من بعد اللي غنحتاجو فيها هادي. إذا أون راه مجرد كتحط ليا هادي نون بوزيتيف كندير 3 racine de 5 أو كاري إيكالا ولكن مجرد كدير 3 فوا 5 هنا كيمشي لك كلشي حيت 3 أو كاري و racine de 5 أو كاري. دونك هي 9 فوا 5 égale à 45. Et 4 racines carrées de 3 le tout au carré égale à 4 au carré fois 3
هي 16 حيت هما ما عندهمش الغاسين كاري. هذا اللي عنده الغاسين كاري كيمشي مع او كاري. إذا كتبقى لنا 16 فوا 3 إيكال 48. 48 كبر من 45 دونك 4 racine carrée de 3 est supérieur à 3 racine carrée de 5. Donc là, on a 48. La deuxième question, on déduire une comparaison entre. Je vous rappelle, A égale à 3 racine carrée de 5 plus 7. On a B égale à 1 sur 7 moins 4 racine carrée de 3. اشنو غنديرو؟ قال لك اون ديدوير غادي نحتاجو هادو، وحيت غنحتاجو هادو كتبان ليا 3 غاسين دو 5 هي كاينه هنا، 4 غاسين دو 3 هي كاينه هنا، ولكن مخرق هادشي شويه. اذا اول حاجه كنبغي نديرها نحيد بعدا هاد الغاسين كاري من لو دينوميناتور ما يبقاش. اذا نحيدو من لو دينوميناتور باش كيسهل عليا الامور. اذا هادي اول حاجه قبل ما ندير لا كومباريزون. On a donc B égale à 1 sur 7 moins 4 racine carrée de 3 est égal à 1 sur 7 moins 4 racine carrée de 3. كنديرو لي بارونتيز كنضربو في الكونجيغي مرافق 7 plus 4 racine de 3 باش تولي عندنا ايدونتيتي روماركابل. وهادشي اللي درنا هنا كنديروه في لو نيميراتور plus 4 racine carrée de 3 égale à 7 plus 4 racine carrée de 3 sur l'identité remarquable 7 au carré moins 4 racines de 3 le tout au carré est égal à 7 plus 4 racines carrées de 3. 7 au carré est 49 moins 4 racines de 3 au carré حسبناه بلا ما نعاودو إذا هي 48. اش كيبقى لينا؟ كيبقى لينا هنا 49 moins 48 هي 1. إذا لو دينوميناتور ما بقاش حيت فيه غير واحد. بحال عندي 6 عوض ما كنكتبو 6 سور 1 كنديرو غير 6. إذا داكشي غنديرو هنا حيت عندنا غير 1 في لو دينوميناتور. هنا غتبقى لي غير 7 بلس 4 راسين كاري دو 3. إذا شكون هي 7 بلس 4 راسين دو 3؟ هي بي. إذا هادي بسطناها عطاتنا 7 بلس 4 راسين كاري دو 3. وهذه عندي 3 racine carrée de 5 plus 7. وهنايا هنا القضيه ولات ساهله. اشنو غادي نديرو؟ شوفوا معايا مزيان. اشنو غنعاود نكتبهم هنا باش يبانو لكم مزيان. دونك لقينا دابا نعقلو على هذيك اللي كانت هنا 4 لقينا 4 racine carrée de 3 est supérieur à 3 racine carrée de 5. إذا هادو لا كيسيون الاولى هي باش غنخدمو. شوفوا معايا دابا اشنو لقينا فيها بشحال ولات بي، حيت ما غاديش ناخدو الاولى. بي ولات 7 بلس راسين كاري دو 3. اول حاجه كنلاحظوها زيد عندهم نفس العدد، وقلنا بلي كيكون نفس العدد الا بغيت نزيدو، ولكن علاش غنزيدو بعدا؟ نرجع لا كيسيون 1. دونك d'après la question 1, 4 racines de 3 est supérieur à 3 racines carrées de 5. Pardon. Alors, si on va dire غنزيد هنا 7 ولا 7 عندي لو droit ما كيتبدلش l'ordre. Plus 7 est supérieur à 3 racines carrées de 5 plus 7. Donc A B est supérieur à A. إذا لاحظوا كيفاش كنخدموا. إذا هادشي كله كيما قلت لكم راه ما كيجيش غير هكاك، راه كيدير عليك كذاب إلا قال لك بلي غير تجي صافي وتفهم هادشي وتبدا تسهلو. لي زيكزارسيس وهادشي علاش انا قلت لكم هاد الكتاب هذا فيه لي زيكزارسيس لي كوريجي ديالهم غادي ينفعكم. حتى إلا درتي مثلا واحد المحاولة بزاف وحصلتي كترجع تما وكتشوف اشنو كيفاش فين عندك الاخطاء وشنو كان خاصك باش تخرج لو ريزولطا، باش مره اخرى ما تعاودش تحتاج تشوف لا كوريكسيون. نتمنى لكم التوفيق ونلقاو في فيديو اخر ان شاء الله.